إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أينما كنتم اليوم غادي ندرسي معكم أو نديرو التصميم ديال كومبينيزون بلي بروتيل، يعني هو شبيه شوية الموضوع اللي درت في الحلقة الأخيرة ديال 190. إذا نتوكلو على الله. أول حاجة غادي نديرو هي لا مارج ديالنا ديال 4 سنتيمتر اللي نعملو هكذا. إذا هنايا غادي نعمل 4 سنتيمتر في لا مارج ديالي على هاد الشكل، ومن هنا لهنايا على حسب لا فورش اللي عندي ديال لو دو غادي ندير جيسكا 14 سنتيمتر حتى ل 14 سنتيمتر لا مارج. إذا خليت من هنا لهنايا 14 سنتيمتر. إذا غادي نحاول ندرسي معكم القاعدة مرة ثانية لأن طلبوها ليا مجموعة ديال الأخوات. أوكي، عندي في الكتاب 38 مقسومة على جوج هي 19. إذا 19 غادي ندير بها مربع العمليات ديالي كوم دابيتود. قاعدة إذا لاحظوا معايا درت القاعدة 18 سنتيمتر ودرت مربع اللي غادي ندير به لوبيراسيون ديالي. عندي في دورة الصدر على حسب لا طاي مونكان غادي نرجع لدوك العبارات اللي عطيتوني الأخوات ديال النساء البادينات أو الجسم البادين. إذا عندي 80 سنتيم مقسومة على 4 عطاتني 20 سنتيمتر. إذا عندي دور دو بواترين فيه 80 سنتيمتر. إذا عندي 20 سنتيمتر هنايا وهذا خط الكتف. إذا مباشرة غادي نهبط لا لين دو تاي خط الخصر عندي فيه 40 طاي مانكان على حسب لا مانكان اللي عندي باش ملي نركبو الموديل يجي هو هذاك ميجينيش واسع. إذا بالنسبة لعلو خط الأرداف، علو خط لي هونش 60. إذا من هنا لهنا 60 سنتيم أو من لا لين دو تاي من خط الخاسر لهنايا العدد اللي كنديرو في السروال والدور دو باسان. إذا غادي نقلب على الطول ديال الكومبينيزون ديالي. إذا عندي فيه 138. إذا درت هنايا خط الكتف tour de poitrine, la ligne de taille, les hanches, la ligne de bas. إذا أشنو عملت؟ الخط الكتف، دورة الصدر، الخصر، لي هونش، أرداف، والخط الأسفل. إذا نتوكلو على الله. إذا العنق عرفتو العملية بأن دورة الرقبة مقسومة على 6 وداك العدد اللي كتعطي ليا أنا غادي نعملو هنايا 6 6. إذا العدد ديال الأمام من هنا لهنا مقسوم على مقسوم على 4 والعدد اللي عطاني كنهبط به من هنا لهنايا. هذه مراجعة مع مجموعة ديال الأخوات اللي طلبوا لي المراجعة، نراجع معاهم.
كنطيح الكتاب ديالي بالمصطلح المغربي، نقسم هنا على 2، ندخل هنا ب2. هاد 2 اللي كنقول لكم من بعد وغادي نشرحها. لأن هذا يسمى باللغة الفرنسية لا كارير دو دوفون، وأوسي لينا لا كارير دو دو، وعندنا حتى لا كارير دو دو. إذا لا لين دو تاي هنايا ما غاديش نحدد تور دو تاي، لقيت بغيت ندير السير بحال كي درت في الحلقة 107. إذا باش ندير هنايا السير نخليه عادي باش يخلي ليا شوية ديال الوسوعية. إذا 90 هي 22 أونص في لي هونش. طيب مانكان غادي نشد من هنا لهنا ونعمل هاد الطريقة ديالي. إذا هنايا في البونطالون الأسفل بغيت با تيليفون أو العدد اللي عندي هنا هو اللي يكون عندي هنايا. إذا لاحظوا معايا مزيان شنو غادي نعمل. غادي نجي للشرح ديال البونطالون اللي غادي ندير مع الكومبينيزون ديالي، لحقاش هذا كيتسمى كله كومبينيزون. اذا عندي من هنايا لهنا 20 سنتيم. هاد 20 غادي نقسمها على 5، اذا 20 سنتيمتر divisé par 5 est égal à 4 cm. وغادي نشد من هاد 4 سنتيمتر ونجيبو غون على هاد الطريقة وناخد ونمشي ديريكت، نمشي مباشرة من هاد النقطة لهاد النقطة. بالفعل غادي نديرو ان بتي بو ديغرادي على هاد الشكل. اذا ولينا كنعرفو كيفاش نتعاملو مع الادوات الخياطة يعني. اذا غادي نمشي لاعلى قمة باش ندير لي ديغراداسيون ديالي. اذا هو هذا، اذا هذا هو الامام ديالنا على هاد الشكل هذا. اذا ما غاديش نديرو بمولوان اخر. اذا هادي لا فورس ديال الامام كما نسميوها بالمغربيه القاعده ديال الامام هي هادي. بغيت ندير واحد لا ديكوب باش نفصل هذا على هذا باش ندخل فيه لوين اخر. اذا ما هو المعمول؟ غادي نجي مباشره تحت النهدتين ونعمل لوبيراسيون ديالي. اذا 38 غادي نعمل 37. اذا هذه هي 37 ديالي على هذا الشكل. اذا الا كان عندي هذا منفصل على هذا عندي الطريقه باش نلعب به، يعني ندير فيه لي ديغراداسيون ولا غرادي ولا شي حاجه باش يعطيني جماليه يجيني داير بحال هكذا. اذا شنو المعمول؟ غادي ندخل هنايا بواحد سنتيم وهنا واحد سنتيم ونمشي ونخلي الكوتي عادي بالنسبه ليا. غادي ندير ان بينس 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر. هادشي في لو دوفون، راني نتحدث على لو دوفون. غادي نجي نقطه النهدتين كما شرحت لكم في الدرس الاول ديال الفستان غوب ابروتيل بلي بروتيل، ونشوف بان من النهده للنهده الاخرى عندي 16 سنتيمتر مقسومه على جوج هي 8. اذا هذه 8. اذا انا بغيت في لي بروتيل غير واحد العدد اللي باش ما يبان لياش صدري فيه، غادي نعمل 10 سنتيمتر. اذا من هنا غادي يجوني لي بروتيل.
اذا من هنا لهنايا درت 10 سنتيمتر باش ما يبانلياش الصدر ديالي. غادي نجي ندير 8 ديال النقطه ديال النهده، ما بين النهده والنهده كاين عندنا 16 سنتيمتر مقسومه على 2 هي 8 سنتيمتر. غادي نعمل 8 ديال سنتيمتر على هذا الشكل هذا، ونطلع من هنا لهنا ب 2 سنتيمتر. بوكوا فير؟ باش يجيني تحت الابات مزير، يعني باش ما يبان لياش لتحت. جي ان بتي بو سيري ونعمل هكذا. وندخل هنايا وندخل هنايا ب 2 سنتيمتر باش يجيني محفور على هذا الشكل. اذا الامام انتهيت منه، غادي نديرو بملون اخر. اذا هذا اللي هو اساسي باللون الازرق اللي غادي ناخذ من الباترون ديالي، غادي نمشي مباشره لهنايا. اذا هذا لو دوفون ديالي غادي نخدمو بليكرا، ولكني ما غاديش ندير له السلسله او سحابه في الخلف. اذا هذا امبياسمون الرقعه غادي نشوفوا الرقعه بي، وهي اللي كتشكل لنا البونطالون ديالنا بهذه الطريقه هذه. وغادي نجيبوه من لابانس اللي عملنا له الامام، اوكي. اذا عملت الامام ديالي وامبياسمون بي، الرقعه بي هاي. الان غادي ننتقل باش ندير معكم الخلف كي داير وكي غادي يكون. اذا بعد ما ترسينا الامام ديالنا او درنا التصميم ديالنا للامام ديالنا، خصنا نديرو دابا الان التصميم ديال الخلف اشنو غادي يكون فيه. اذا نتوكلوا على الله ان شاء الله ونتمنوا نتوفقوا في الخلف ديالنا. اذا في هذا الدرس كاع في المجموع، اذا نتوكلوا على الله. اشنو غادي نعملوا هنايا؟ كنضيفوا 1.5 بالنسبه لان الخلف لا يوازي الامام. اذا غادي نضيف 1.5، ومن هنا لهنا نهبط غير بواحد، ما بغيتوش محفور بزاف في الخلف. اذا 1.5 هي هذه، ونجيب بيستولي ديالي ونقادو على هذا الشكل. اذا هذا هو الخلف ديالي حتى لهنايا. اذا اشنو غادي ندير في الخلف؟ العكس، غادي نضيف له 1 سنتيمتر في الخلف ديالي، ها هو حتى ل 2 سنتيمتر. اذا شوفوا معايا مزيان، غادي نضيف له 2 سنتيمتر هنايا، لان ملي كتحني كيتجبد الموضوع ديالي. اذا ضفت من هنا لهنا 2 سنتيمتر من لا لين دو كونستركسيون، من الخط البناء لهنايا 2 سنتيمتر، وطلعت بها على هذا الشكل. اذا هذا امبياسمون دي بالنسبه لنا للخلف. اذا اشنو المعمول الثاني في البونطالون ديال الخلف؟ غادي نشد هذا العدد اللي عندي هنا ونقسمو على جوج. اذا قسمتو على جوج، وغادي ندخل بجوج ب 2 سنتيمتر. اذا هنايا فين عندي، وهنا لا لين دو با، لا لين دو با هنايا غادي نجي ونخرج ب 2 سنتيمتر. اذا هذا سون اجوتي لا فالور دو لا كوتور بارابور البونطالون من هنا لهنايا، ولكن هنا غادي نضيف 1 سنتيمتر حتى نوصل لهنايا، وعاد نضيف سنتيم واحد هنايا، سنتيم د الخياطه هنايا 2 سنتيمتر.
1 سنتيمتر. هذا راه الكرا راه يتجبد. اذا اشنو المعمول ديالي؟ غادي نترسي خط من هنا لهنا عادي، ونعاود نستعمل الادوات ديالي. اذا عندنا الطريقه بالنسبه لو بونطالون معقده، ولكن كنحاول ما امكن نبسط المسائل، لان هاد البلاصه هادي كتقسم على 3 باش نلقى باش خرجت من هنا لهنايا ونضيف شي حوايج. المهم حنا في الغنى عنهم. اذا درت لا ديغراداسيون ديالي هنايا. الموضوع اللي كنت ناقشت معكم على البونطالون درتو بليزيور فوا في القناه اللي سمات الحضره ديالهم او البيراتات ليا ديال ابو لامع عزيز. كنت كنشد العبار ديالي من هنا لهنايا ولقيت 79. غادي نجي من هنا لهنايا ونعاود نعملها 79. اذا 79 غادي نجي حتى لهاد الخط هذا، غادي نضيف 12 سنتيمتر اخرى من هنا لهنايا. اذا ضفت 12 سنتيمتر وغادي نجي بها على هاد الشكل. ومن هنا من هاد النقطة نطلع ل 2 سنتيمتر ديالي. بوركوا فيغ استاذ ضفتي لنا 2 على 2 راه صافي ديال 4. ملي كيتقوس هكا بحال هكذا غادي الكومبينيزون يتفتق او يوقع له مشاكل. اذا بحكم التجربه ديالي، اذا ومن هنا لهنايا وبهاد الطريقه هادي. إذا عندنا الرقعة دي، عندنا الرقعة سي. إذا غادي نهزها بهاد الطريقة هادي. إذا كنشكر مجموعة ديال الأخوات من باريس. وطلعت ب 2 سنتيمتر ودرت لا فورش ديالي. إذا هذا لو بونطالون د الخلف. إذا الكورساج ديالي غادي نديرو بالحمر ديال الخلف. اذا اش بقى لنا العمليه ديال لو سيركل. بغيت ندير هنايا الفوال كما درتو في الاخر وغادي ندير نفس العمليه. اذا عندنا هنايا بغيتو غير هنايا عندنا في المجموع 24 سنتيمتر. شوف إذا 24 سنتيمتر اللي عندي إلا درتها على 2 غتعطيني 48، ولكن بغيت غير هادي لأسباب غادي نقولها لكم. إذا 24 مقسومة على 3.14 تساوي 7.6. إذا كوم دابيتود نتراسي خط مستقيم ونشد 7.6.
غير باش نتحقق. هما غير هذا يخرج ليا سيركل، غير باش ما نتحقق. حتى لو وقع شي غلط في البيكار يعني نكون مركز في الدرس. ناخذ البيكار ديالي إذا عندي فيه جوج ديال نتاع لي سيركل، واحد فيه بغيت 7 وواحد فيه 2 سنتيمتر. إذا عندي 2 سيركل. إذا بعد ما درست الدرس وساليت منه ما بقى ليا إلا نحط الباتروناج ديالي ونحط التوب ديالي ونفصلو. إذا إن شاء الله نتوفقوا